يو السلام عليكم الدراري والدريات، معكم فيديو جديد، معكم مستر. الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما الا دير like الفيديو وشي متابعه. اليوم الدراري غادي نلعبوا Free Fire عاوتاني، رجعنا لكم من جديد. المهم الدراري غادي ندخلو غنقصروا دابا تحدي، نجيبوا ال booyah ف ranked. يلاه الدراري غندخلو دابا لل battle royale المصنف، خصنا نجيبوا ال booyah ان شاء الله. برابو خصنا نجيبو ال booyah. المهم الدراري ما تنساوش ديروا like ومتابعة باش نوصلوا ل10K في اقرب وقت، راه قربنا ان شاء الله نوصلوا ل10K، وحنا ديما معكم يوميا فيديو. وانت دير شي تعليق زوين بحالك، وراه محتاج الدراري شي ثلاثة الدراري يكونوا ناضين في التقصار، شي ثلاثة ديال الدراري يكونوا ناضين حارين معايا الدراري، باش شي وحدين يقصروا معايا Free Fire. وغادي ندير ان شاء الله clan، اللي بغى يدخل يكتب يحط لنا ال ID ديالو في التعاليق، مرحبا بكم. اللي بغى يدخل ال clan راه بغيت ندير clan، راه مرحبا باي واحد. و peace and love. دابا الدراري غنهبطو في شي بلاصة يكون في واحد ناض الدراري، غنهبطو في ميل نغامرو. يا والله تنهبط، نهبط في ميل نشوف واش كاين شي حاجة ولا والو. راه الدراري واخا هكاك راه bot، غير باش تعرفوا الدراري، باش ما تقولوا مستر ريسي راه bot bot. انا المهم الدراري نهبطو في هاد البلاصة نلوتي فيها نشوفو شحال بينا نجيبو تاع ال kill هنايا الا بقينا حيين. What هز عليها shotgun. ويلي ويلي انا غيرها من هنايا. انا ما كانش اللعب ما كانش الضحك، قلت هنايا على خاطري. تشوف بنادم هز عليها shotgun وبغيتي يقتل داك السلاح، ما يمكنش. واخا شكون ما عرفت شنو دخل عليها ب shotgun. با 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 با. وين رايح اخويا؟ وين رايح؟ فين غادي؟ عندي واحد المشكلة الاخوان، كنسجل الفيديو وما كنسمعش الصوت ديال ال Free Fire حيت دار الميكروفون وما كنسمعش الصوت. هاي خليها على الله وصافي. ها هو داك ال shotgun باش قتلني. وهذا نمشيو دابا نلوش هنا على خاطري التحدي booyah في هاد ال ranked، نجيبو booyah. خصنا شي سلاح يكون ناضي. What شكون حط لهم هنايا؟ وانا نقول فينا هو هاد ال loot كامل العدس. شي واحد كيضربني، راه هذا هو المشكل اللي عندي، ما عرفتش دابا شي واحد كيضربني ما عرفتش فين كيضربني. غير خليها على الله نشوف هاد ال game كيفاش غادي يدوز. الصغير يبان ليا قودها. هادو هما المشاكل نتاعي فاش كنسجل الفيديو كنلقى مشكلة. هذا غبر. طوابط تأدى ليا ال aim ديال هاد السلاح ديال سميت هذا، تقاد ليا ال aim ديالو ما بقيتش كنضرب. هو سحب ليه كيضرب شي واحد من القدام. جي عندي نشرب القهوة، نجي لهنا بعدا اللوز جبسو هي هكاك. خصك بنادم ما تعقلش عليه كيما ما عقلش عليك. شتا الدراري يا الغدر بدا. إيه نشوف فين اطلع. دابا كيضرب الثلج واقيلا. نمشي ندور ليه. دابا واش الحبل لي باقي انا تمك؟ فين هو؟ شتو فين مشى؟ مشى ديك المرة ديك الشجرة. ما عنديش الثلج بزاف فما بيمشي لعندو. امشي لهاد الجهة. سير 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 سير. والله اليوم هي بيا ولا بك. هاد ما بغاش كاع يطلع. هبط. راه قلت لك انا جاي القراصنة، تجي عندي نشرب ديال امك قهوة. واه هذا شبعان اللوت، هذا كيضربني باوائم. جبنا البويه بكري. بغيت نطلع دابا direct نحيد من ال zone، وديك الساعة يحن الله. ندير اروك. دابا الدري هذا هو المشكل اللي عندي، يقدر دابا يتبعني شي واحد من اللور ولا شي حاجة، ما نسيقش ليه الخبر. بحال هذاك كنت جالس كيهضر فيه. نجي دابا هادي باش نطلعو direct، نطلع direct. شي واحدين هنا. هبطوا هبط شي واحد من اللور. حنا معاكم حروبات طبيعة ربيعة. هكا كلوشي. لا وحق الله الا عندي واحد الايم تفو باش كاع يطلع. قلت لكم هاد البويه تاعي ان شاء الله. المهم الدراري بقاو معنا حتى الاخر باش نشوفوا هاد البويه. ودير like اصاحبي، راه عندي واحد المشكل في page. دير like اصاحبي باش الناس تشاهد الفيديو بدغيا، فهمتي؟ فهمنا اصاحبي، فهمني. اش كدير هذا هنا؟ دابا نطلع الدراري. المستودع عندي المفتاح تاعو. تحل دغيا. شكارة الله يفرقك. سير دراغانوف. لا shotgun شحال؟ هذا شاو لا هذا. نطلع دابا. خصنا الدراري نجيبو هاد البويه بالرجوله. شحال قل دابا؟ 5 ديال الكيلات، 5 ديال الكيلات الدراري اللي قاتل دابا. دابا غادي نطلع direct en direct. شحال بقاو؟ شحال بقاو؟ 9 الكيلات. نمشي دابا سير ندير هادي باش نمشي direct. الا كاع كاين شي واحد لقدام راه بينا نعرفو. نحطو هذا هنا، نمشيو للوسط اللي كان فيه ال zone. خصنا الدراري هذا بويا نجيبوه بالرجوله. نطلع لهاد الدار. نطلع هنا بما يدير الله شي تاويل ديال الخير. كيعني هاد الثلج الدراري؟ شنو كيعني هاد الثلج؟ دابا نتخبى انا يطلع كاع عندي بنادم ما نسمعوش. وزعما هكما واه هاد الثلج زعما هكما في la zone. انا اصلا راه حاكمه بلا ثلج بلا والو. واللي بغى يقصر معايا مرحبا بيه، بغيتي تلعب معايا مرحبا بك، حط ال ID ديالك في التعليق وراه ندخلك عندي ال clan ومرحبا بك. الا كاع روحت خونا هنايا مشي اللي جا عندي نشربوا القهوة. What على عدس هاك اخويا ال like ديالك انت اللي هاك ما دابا. شو هاد البوز جابني one tap. يلا شحال قتلت؟ هو 5، بقات 5. المهم الدراري هادشي اللي كان في هذا الفيديو، ما تنساش دير like ومتابعة باش نوصلوا ل10 في اقرب وقت، وما تنساش تحط لنا ال ID ديالك باش ندخلوك ال clan وتلعب معنا، ومرحبا بك. تهلاو.